السلام عليكم، اهلا خوتي العزاز، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، صحيحتكم لاباس، اموركم على خير وبخير، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو صراحة الله ما عارفه شو كتعلقوا لكم، المهم كنمونطيه في يد الله سبحانه وتعالى. نتمنى تكونوا في الصحة والسلامة. هذا الفيديو خوتي هذه راه سيمانه باش درتو ديال التخمال الصراحة وديال الروتين ديال الدار. والله خوتي ما كنت كنسالي باش نحط لكم هذا الفيديو هذا، هي سمحوا لي الصراحة بزاف بزاف. ويلاه كتاب اخوتي باش نمونطيه، راه كان عندي مصور كنت مازال ما مونطيتوش ديال هذا الروتين، واحد الروتين ديال الدار خفيف ظريف. المهم بغيت نشاركو معكم صافي، ونتمنىكم اخوتي تكونوا في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم للقناة ديالي، وزيدوا شجعوني خوتي وتفرجوا في الفيديوهات ان شاء الله باذن الله باش تطلع القناة، وبارطاجيو مع الحباب والعائلة والاصدقاء فضلا وليس امرا. وما تنساوناش خوتي من les likes، ما تبخلوش علينا ب les likes في الفيديو، الله يسهل عليكم باش تطلع في المشاهدة. هنايا بديت لكم من الفول اخوتي والحداقه ما شاء الله. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله باذن الله. هنايا غنطيب شوية د الفول الغدا، بعدا كنت درت الفول صراحة للغدا، داك الفول الخضر وصافي. من بعد ما لقيت يعني الطويصات خواو لي من العطريه، قلت راه ان شاء الله نعمرهم بالعطريه بعدا عاد باش نبدا نصب الغدا. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، كنشارك معكم كلشي وروتينات ديالي ديال الدار وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي، راه ما كنشاركش معكم شي حاجة اللي كنتصنعها اولا شي حاجة، هذا على طبيعته وهذا هو حالنا في الدار. وراكم عارفين ضروري تنصبي الغدا، ضروري تخملي، ضروري تعجني، ضروري روتين المنزلي وروتين اليومي كما كنقولوا ديالنا ديال النساء المغربيات. وهادشي اللي كاين اخوتي. كان عندي شوية ديال الفول كنت خديته يعني النهار ديال البارح، وكنقيه انا هكا في الليل صراحة باش كيجيني ساهل الغدا اللي كنكون عنصبو ان شاء الله الغدا. وكنقيه وكنديرو في ميكا وكنخليه بلا ما كنديرو لا congélateur لا والو، كنحطوه في الثلاجة ومن بعد كنجبدو كنغسلو وكدرتو في الكوكوط. ودابا ندير عليه شوية العطريه كما عارفين، العطريه الفول عادية، شوية الخرقوم، شوية الفلفله حمراء، وشوية ديال التحميره وسميتو وشوية ديال السكنجبير. ما كنكثرلوش العطريه بزاف، شوية شوية. كاين اللي كيبغي ينصبوه غير بالكمون والفلفله حمراء ويدير له شوية السودانية، كل واحد صراحة وكي كينصب بطريقته. انا هنا طريقتي كندير العطريه كاملة، كندير شوية شوية من الحاجة، هي ما كنكثرش فيه العطريه. كيعجبني الصراحة داك المذاق فيه ديال السكنجبير والبزار والخرقوم وداكشي، ما كنكثرش بزاف. زويته بلديه وروميه، شوية ديال الثومه، شوية ديال قزبر ومعدنوس، عفوا سمحوا لي، شوية ديال القزبر ومعدنوس وشوية ديال المليحه كالعادة. زعما ما كنديرش هكا شي حاجة كما قلت لكم. اسماء راه حدايا تغسل المواعن باش هذا النهار ان شاء الله باذن الله غنخملو هكا ونسيقو داكشي. قلنا ارا نسبقو بالغديوه ونحيدو المواعن علينا من الكوزينة، وعاد نمشيو ان شاء الله باذن الله للتخمال. كما عارفين الكوزينة صراحة كتشد اليد ملي كندخلو ليها، خصنا ضروري نحيدوها علينا وعاد نوليو بطبيعة الحال ضروري ندوق ونزيد مليحة هكا شي شوية، حيت ما كنبغيش في الاول صراحة ندير الملحة. كما كنت دقيت شوية ديال القزبر ومعدنوس كما قلت لكم مع واحد سنين ديال الثومه، درت له شوية ديال الملحة، ما كثرتلوش بزاف، قلت باش ما يملح وصافي. قلت لا كان باقي خصو نزيدو، يعني من بعد من دقتو لقيت مازال خصو شوية ديال الملحة، زدت واحد شوية وصافي. هادشي اللي كاين باش وصافي. كما قلت لكم هنا غنكمل ان شاء الله باذن الله، نقفل على ديك الكوكوط ونقص لها العافية ونخليها صراحة طيب على خاطرها، ونمشي باش نبداو خوتي العزاز التخمال ان شاء الله باذن الله. واحد الروتين كان عندنا هذا النهار ان شاء الله باذن الله، يعني اللي هو روتين حماسي وديال الحداقه والنشاط، وكنتمنى يعجبكم. الصوت صراحة راني شك والله عيانه شوية بالرواح، ضربني البرد، هادشي علاش اخوتي كتسمعوا هاد الصويت هذا مباحبح. المهم دعيو معايا بالشفاء العاجل يا ربي والله يحفظكم. صراحة هاد الجو هذا اللي كيكون متقلب هكا كيكون ضروري بنادم كيضربوا البرد، ما حيت مرة كنلبسوا صراحة الحوايج، مرة كنقصوا شي شوية. هنايا عندي واحد شوية ديال الحامض مصير، صافي كان باقي لي واحد الطريف داك القريعه هو اللي باقي، صافي درتو له. كيعجبني صراحة داك le goût ديال المذاق ديال الحامض مصير، اللي ما كيعجبوش ما يديروش يستغنى عليه وصافي. كنقفل عليه. انا غنوريه لكم عن قرب كي كيبان شوية هكا، كنديروا له ما كنكثرولوش الماء هكا شوية على ما كيواد الغريف ديال الماء على ما تقرب يتغطى هذا الفول وصافي. وكنقفلوا عليه وكنخليوه يطيب على عافية مهيله. ودابا صافي اسماء سالت المواعن، انا حطيت ديك الغديوه طيب وخليتها. وراه دازت هنا باش خوات ديك الخضيض الصراحة حيدتهم هما الاولين، غنديرهم في الماكينة يتصبنوا وصافي. دابا بقينا نحيدو الطلامط وديك الحصيرة باش نضربوا لها الصالون ان شاء الله شي تسيقه. البيت حتى هو غنحيدو هو الاول، عنده واحد الحصيرة حتى هما كانوا توسخوا والله العلي العظيم اخوتي، الا كانوا زعما ولاو حالتهم، الا ملي ضربنا لهم واحد التسيقه وواحد صراحة بردنا لهم قلبهم وبردنا حتى حنا قلبنا فيهم. والله الا خوتي ضروري التخمال وضروري الروتين ديال الصبان، باش كنقولوا ان شاء الله في هذا شهر رمضان يعني ما نهزوش داكشي ديال الثقيل وما نخملوش. وما بنادم يلاه كيتكافى مع سميتو مع الكوزينة، وراكم عارفين بنادم خصو يعبد الله شي شوية، ومع الصلاة ديال التراويح ومع القيام. طلبوا الله سبحانه وتعالى يعيننا يا ربي عليه ويبلغنا ليه لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي حبيبي، ونصوموه ان شاء الله باذن الله كامل مكمول. ونتمنى ان شاء الله باذن الله ليكم والمسلمين وجميع المسلمين يا ربي يصوموه على خير وبخير ان شاء الله، بالايمان والتقوى، صياما وقياما واحتسابا ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا هنا البنيتات تبارك الله راهم كلشي كيعاونوني ما شاء الله تبارك الله عليهم، الله يخليهم لي والله يخليكم حتى نتوما وليداتكم. وصافي كنتعاونوا مع بعضياتنا، نتمنى ان شاء الله باذن الله الخير لينا وليكم والجميع المسلمين يا ربي حبيبي. كما كتشوفوا هنايا صراحة راه الروينه والماء والدنيا مكرفصه، وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز. المهم غنسيقوا ان شاء الله، نديروا واحد التخميله واحد الروتين اللي كيديروه اي مراة مغربية في العواشر اولا في العيد. عندنا هذا الروتين اخوتي راه كنديروه دائما في العيد، حنا كنديروه دائما زعما تقريبا كيكون من الشهر للشهر هذا التخمال هذا وهذا الروتين والتخمال العميق وداك الشيء. لمني في العواشر ضروري، واخا تكوني صراحة عاد خملتي واخا تكوني يلاه ساليتي، المهم ضروري كنديروا هاد التخمال هذا باش بنادم صراحة يا في عيد يا في كتقولي هكا كتشوفي الدنيا نقية والفرش مصبن، الطلامط مصبنين، الدنيا مسيقه، صراحة النفسية ديالك كتكون كترتاح وكيعجبك الحال وكتكوني جالسة وانتي مرتاحة عاجبك الحال. راه المغاربة خوتي فيما كانوا راهم كيكونوا كيديروا هذا الروتين هادو. تحية للمغاربة فيما كانوا، تحيات ليكم كبيرة. وكما كتشوفوا هي هذه الدويره الصراحة ولات نقية، يعني الطليمطات راهم في الماكينة كيتصبنوا، الفريش هو هذا من بعد ما يتصبنوا ونشرهم ان شاء الله باذن الله ويبسوا، نولي نلمط يعني الطليمطات ديالي. يعني تبارك الله الدنيا ولات كتشعل وخملنا الصراحة، والله الا النفسية ديالنا كترتاح وكيعجبنا الحال اخوتي العزاز. البيت حتى هو ضربت له واحد السياقه الصراحة الله، حتى هو حيدت له ديك الحصيرة ديالو صبنتها كنتوسخ كما كتشوفوا، ها هو حتى هو ولا الصراحة نقيقي، غسلت له ديك المجوره ديالو يعني صافي. دابا عاد يبس الحصيرة ويبس يبس ديك هذا ديالهم، وان شاء الله عرض كل حاجة لبلاصتها ان شاء الله باذن الله. ايوا هادشي اللي كاين. القران في التلفازه الصراحة، وحنايا الحمد لله كنقضيو الشغال وداز النهار ديالنا بخير وعلى خير. وانصاف راه طلعات للسطح ويبسات الحصيرة وجابتها، وعاد طلعت جبتها الكبيرة، وباش نفرشوا ان شاء الله باذن الله هاد الحصيرة الصغيرة نسبق بها هي الاولى على ما يبسط الطليمطات عاد لمط الصالون ديالي. كنتمنى يعجبكم الروتين ديال هاد النهار، صراحة خفيف ظريف وبسيط. المهم بغيت نشارك معكم من خملت داري وصافي. هادشي اللي كان اخوتي العزاز، كنتمنى تقبلوا عليا وتسمحوا لي ويعجبكم الفيديوهات ديالي تكونوا كتمتعوا معنا. وشكرا لكم اخوتي ومع السلامة.